صوتكم في برنامج كاب كات. إذا تبغوا كمان شروح ثانية في كاب كات أو أي برنامج ثاني اكتبوا لي تحت في الكومنتات. وقبل ما نبدأ لا تنسون اللايك وسبسكرايب وتنبيهات عشان يوصلكم هذا الفيديو والفيديوهات الثانية اللي أنا راح أنزلها. يلا أول شي راح نضغط على الزائد هذا اللي فوق بعدين راح تختارون الفيديو اللي انتم تبغونه كذا. طبعا الفيديو حقي مثلا صوتي كذا، فأول شي راح تضغطون على المقطع حقكم وبعدين راح تروحون على السبيد. اصبروا ادور على السبيد. ايوه هذا السبيد تضغطون عليه، تضغطون هذا. طيب انتوا على حسب انتوا ايش تختارون. انا اختار اللي قبل الاخير. تمام انا اختار هذا كذا. اوريكم كيف انتم تغيرون صوتكم في برنامج كاب كذا. تقدرون تغيرون برنامج كاب كات، والافضل انكم صراحة تغيرون صوتكم في برنامج ثاني. الحين اوريكم بهذه الطريقة تسوون صح ويحفظ لكم يا. التطبيق الثاني اللي انا صراحة احبه بعد اللي هو هذا البرنامج، حلو كمان احب استخدمه. طبعا برنامج كاب كات مو بس يعني لتغيير الصوت، في كثير اشياء فيديوز. هني راح تسوي كذا بعد ستارت تسمون المشروع حقكم. راح يجي لكم كذا، بعدين انتم تضغطون عليه هذه الطريقة. تختارون سبيد، لا مو هذا، تختارون هذا. صبر وين السبيد السرعة هذا اتوقع. تختارون كذا. صبر راح اوريكم كيف انتم تغيرون. فعندكم بعد هذا السبيد. ما في صوت. هذا هو افضل برنامج عندي لان احب اصمم فيه وكذا. سوي كذا يحفظ عندكم وبس. ان شاء الله استفدتوا. باي.